السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أزيل آلام الأسنان؟ ولكن نرجو الاشتراك في القناة بالضغط على زر السبسكرايب الأحمر وزر لايك إذا أعجبكم الفيديو. آلام الأسنان تنتج في أغلب الأحيان من تهيج عصب الضرس أو السن، إلى أن هناك أسباب أخرى متعددة تؤدي إلى ظهور آلام الأسنان. ومن هذه الأسباب أو العوامل التي تتسبب في آلام الأسنان: تسوس الأسنان، التهاب اللثة، وتجمع البلاك، وكذلك كسور الأسنان وتعرضها للضربات والحوادث، كما أن الحشوات والتيجان السنية غير متقنة الصنع تؤدي إلى إحداث آلام في الأسنان. وإلى جانب تلك الأسباب هناك أيضا مشاكل المفصل الصدغي الفكي. وتختلف أعراض آلام الأسنان وأشكالها، فقد يكون ألم حاد، وقد يكون ألم خفقي أي خفيف، كما قد يكون مستمر أو متقطع. وقد يشعر البعض بألم الأسنان في حال الضغط على الضرس فقط، وقد يترافق الآلام أحيانا مع وجود انتفاخ حول الضرس، وشعور بآلام في الرأس أو الشعور بالحمى. كما قد يشعر المريض بطعم سيء بسبب الصديد الخارج من الضرس الملتهب. وقد لا يستطيع الشخص تحديد مصدر الألم في بعض الأحيان، إذ أن الألم الناتج من الأسنان الخلفية قد يبدو كما لو أنه قادم من الأذن، وكذلك الألم الصادر من الأسنان العلوية فقد يبدو وكأنه ناتج من الجيوب الفكية. ويذكر أن المنطقة المحيطة بالضرس المتضرر تكون مؤلمة وحساسة عند لمسها. كيفية إزالة آلام الأسنان؟ لإزالة آلام الضرس فإن هناك العديد من الإجراءات التي بالإمكان اتخاذها، ومنها إجراءات منزلية تعمل على تخفيف الألم بشكل مؤقت وليس مخصصة لتخلص الإنسان تماما من آلام الأسنان. ومن الإجراءات العامة المتبعة في تخفيف آلام الأسنان ما يلي: تناول المسكنات التي تصرف دون وصفة طبية، ومن هذه المسكنات الإستامينوفين والإيبوبروفين والإسبرين. وتعطي هذه الأدوية مفعول مؤقت في تسكين الألم، ويجب تناول هذه الأدوية وفقا للتعليمات المعطاة. ففي حال تناول الأسبرين مثلا فإنه يعطى عن طريق الفم، وذلك عن طريق بلعه، ولا ينصح بوضع أقراص الأسبرين مباشرة على الضرس أو اللثة، لأن ذلك قد يؤدي إلى إلحاق الضرر باللثة لينتج عنه ما يسمى بالحروق الكيميائية. استخدام مواد التخدير التي تصرف دون وصفة طبية، مثل بعض أنواع الجل والمواد المخدرة السائلة، حيث توضع مباشرة على منطقة الألم. ومن هذه المواد البنزوكايين، ويجدر بالذكر أن تأثيرها قصير ومؤقت. استخدام المحلول الملحي، ويحضر المحلول الملحي عن طريق إذابة نصف ملعقة من الملح في كوب من الماء، ثم يستخدم كغسول فموي يتمضمض به المريض دون بلعه. استخدام كمادات الثلج، يتم وضع كمادات الثلج على الخد، وتعد هذه الطريقة فعالة في تخفيف الآلام والانتفاخ إن وجد. استخدام زيت القرنفل، ويكون ذلك عن طريق فرك منطقة الألم بزيت القرنفل أو بوضع قليل منه على قطعة صغيرة من القطن ووضعها على مكان الألم. استخدام الثوم، حيث يحتوي الثوم على مادة فعالة في قتل البكتيريا ومنع حدوث الالتهاب، وتسمى إلياسين. ولتخفيف الألم فإن الثوم يهرس مع الملح حتى يصبح كالمعجون، ثم يوضع الخليط على منطقة الألم. والوقاية من آلام الأسنان: إن الطريقة الأفضل للوقاية من آلام الأسنان وتجنب حدوثها هي المحافظة قدر المستطاع على صحة وسلامة اللثة والأسنان. ويمكن الوقاية من آلام الأسنان باتباع النصائح الآتية:
تقليل كمية السكر التي يتم تناولها، وذلك بالمحافظة على نمط غذائي صحي قليل السكر والنشا، فهذه المواد تعد الغذاء المفضل للبكتيريا. وينصح كذلك بالابتعاد عن الأطعمة التي تلتصق بالأسنان. المحافظة على نظافة الفم والأسنان، وذلك بالمداومة على تفريش الأسنان مرتين في اليوم باستخدام معجون أسنان يحتوي على مادة الفلورايد. وكذلك المحافظة على تنظيف الفراغات بين الأسنان باستخدام خيط الأسنان الطبي، وأيضا تفريش اللسان واللثة بلطف. الامتناع عن التدخين، حيث أن التدخين له أثر سلبي في جعل بعض مشاكل الأسنان أكثر سوء. الزيارات الدورية لطبيب الأسنان تعتمد الفترة بين كل زيارة وأخرى على صحة اللثة والأسنان وعلى وجود عوامل خطر قد تشير إلى إمكانية حدوث مشاكل في الأسنان مستقبلاً. وأما بالنسبة للأطفال فالزيارات الدورية لطبيب الأسنان تتم كل 6 أشهر، بالإضافة لتنظيف الأسنان مرتين في السنة في عيادة الرعاية، وأخذ الصورة الشعاعية إن لزم الأمر للتأكد من عدم وجود تسوسات في الأسنان. مراعاة لبس الأجهزة الواقية للأسنان، وذلك عند ممارسة الرياضة لتجنب حدوث ضربات للأسنان. المحافظة على نظافة أطقم الأسنان والتركيبات السنية. الاستفادة من الفلورايد والزيليتول لا بد من الاستفادة منه في مقاومة التسوس، خاصة أن الفلورايد يوجد بشكل طبيعي في المياه وبعض أنواع الخضروات، كما يوجد الزيليتول في شجرة البتولة. زيارات طبيب الأسنان. يجدر بالمريض الذي يعاني من آلام الأسنان زيارة طبيب الأسنان في الحالات الآتية: ألم الأسنان الشديد والذي لا يستجيب للمسكنات الدوائية، وجود ألم يمتد لأكثر من يومين وقد يظهر هذا الألم بعد خلع الضرس ويدل على وجود الالتهاب في مكان الضرس المخلوع، فلا تبدو أي مظاهر للالتئام في مكانه. في حال ظهور ألم في الأذن أو ألم عند فتح الفم، وكذلك عند ارتفاع درجة حرارة الجسم أو ظهور انتفاخ مكان السن أو في الوجه أو وجود راشح حول الضرس. وجود كسر في السن أو خروج السن من مكانه على الشخص، في هذه الحالة أن يزور طبيب الأسنان في أسرع وقت ممكن، فكلما أسرع الشخص في زيارة الطبيب كانت فرصة حدوث الالتهاب أقل وكانت فرصة المحافظة على الضرس أكبر. بزوغ ضرس العقل، وذلك في حال مرافقة ظهور ضرس العقل لوجود الألم وحدوث الالتهاب في اللثة المحيطة. شكرا ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.